السلام عليكم الاخوان والاخوات، مرحبا بكم ان شاء الله. انا في السلعه ديال الذكورة ديال الخدمه. ما تشوفوا، اللهم بارك، شي حاجة زوينة ديال الخدمة هادو الاخوان، اللهم بارك. كي شفتوا راه هاد الريكس بغا مع مني الدبز. هذا ما كان الاخوان والاخوات، اللهم يسر. مرحبا بكم. سلعه كبيرة في الحجم، اللهم بارك، وزنه. ها هما كاين ريكس والدوتش وجيو فلاندر. الاثمنه 300 درهم الاخوان والاخوات. شي حاجة ديال الخدمه، حط وخدم بها، واجده. اللهم بارك، اللهم يسر الاخوان. بالنسبة لرقم الهاتف 0622 33 45. المكان بالفعل شفتو كيتباعو، وتصل على جميع المدن المغربيه. اخوان، سلعه كبيره، سلعه كتهضر على راسها، وحنا راه الاشاره، اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا.